مرحبا بكم. بعد ارتفاع عدد الوفيات الأطفال في غامبيا، منظمة الصحة العالمية تحذر من تناول أدوية السعال التي صنعت في الهند. عدد الأطفال الذين توفوا في هذه الأيام الأخيرة في غامبيا وصل عددهم إلى 69 طفل بسبب تناولهم مشروب السعال المستورد من الهند. بما أن الهند أيضا تصدر الأدوية إلى مختلف دول العالم، من بينهم دول أوروبية، دول عربية، وأيضا دول إفريقية، لذلك يجب الانتباه جيدا إلى مشروب السعال الذي سيتناوله طفلك. يجب الانتباه وقراءة مكان صنع هذا المشروب، يعني ضد الزكام. وواحد من هذه الأربعة أنواع مشروب الزكام ممكن أن يكون هو الذي تسبب في عدد الوفيات في غامبيا، والعدد لا زال مرتفعا. المرجو مشاركة هذا الفيديو مع العائلة والأصدقاء لتعم الفائدة، ونتمنى الصحة والسلامة للجميع. وأيضا الفيديو ستجدونه سأقوم بتنزيله أيضا على صفحتي على اليوتيوب إذا أرادوا بعض الأشخاص مشاركته مع العائلة والأشخاص الذين ليس لديهم تيك توك. والسلام عليكم. لننتقل إلى خبر آخر. أعلنت السلطات الهولندية الجمعة عن اعتقال رجل مشتبه فيه في تزويد روسيا بشرائح إلكترونية في انتهاك للقيود التجارية التي فرضتها الاتحاد الأوروبي على موسكو بسبب غزوه على أوكرانيا، العقوبات الاقتصادية. وقالت إدارة المعلومات والتحقيقات الضريبية الهولندية في بيان إنه يمكن استخدام الرقائق التي سلمت على ما يبدو إلى شركات وكيان في روسيا في إنتاج الأسلحة. وصرحت المتحدثة باسم الإدارة ووكالة فرانس بريس إن المشتبه فيه يحمل الجنسيتين الروسية والهولندية. لننتقل إلى خبر آخر. أعلنت السكك الحديدية الهولندية إنس سيتم نقص القطارات في الأسابيع القادمة بسبب نقص العمال وموظفين في هذا المجال. السكك الحديدية الهولندية لديها ما يقارب من 2200 وظيفة شاغرة: سائقي القطارات، مساعدي سائق القطارات، مراقبون، وحراس القطارات. بهذا السبب سيتم تقليل عدد الرحلات بين المدن الهولندية بسبب نقص عدد الموظفين في هذا المجال.